شقة للبيع ممتازة جدا لكل محبي المشاريع في محافظة الإسكندرية، سواء كنت عايز تفتح قهوة أو سوبر ماركت أو فرن عيش أو مطعم. الشقة في منطقة حيوية بالكامل وسعرها رخيص ولقطة، وكمان الشقة على الشارع الرئيسي زي ما انت شايف في الصور. منطقة سكنية وحيوية. واجهة الشقة كبيرة جدا ومفتوحة محل، وممكن تفتح محل تاني. فيها كمان عداد غاز تجاري وعداد كهرباء لو عايز تفتح نشاط قهوة أو كافيه أو مطعم. الشقة تمليك نهائي من الحي، حي العجمي، والحمام متوضب سيراميك وخالصة وكل أوراقها سليمة ما فيهاش غلطة. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية، بتطل على الشارع الرئيسي، رخيصة جدا، مساحة كبيرة وتطل على الشارع الرئيسي بالمساكن الفرنسية. الشقة تصلح مشروع وتصلح للسكن. شقة مرخصة، كانت محل ومصنع حلويات، يوجد بها عداد كهرباء تجاري وعداد غاز تجاري. الشقة عبارة عن غرفتين وصالة ومطبخ وحمام. مساحة الشقة 75 متر. المنطقة حيوية جدا وقريبة من المدارس وكمان سوق الهانوفيل الرئيسي. عنوان الشقة بالتفصيل: الإسكندرية، العجمي، الهانوفيل، المساكن الفرنسية. سعر الشقة 250 ألف جنيه، والسعر قابل للتفاوض البسيط. البيع من المالك مباشرة، ورقم الهاتف مكتوب قدامكم على الفيديو. يرجى الاتصال للجادين فقط لعدم الإزعاج. نفس الرقم مكتوب على الشقة، والبيع من المالك مباشرة بدون دفع أي عمولات. وهنحط لكم رقم الهاتف في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وعمل لايك للمزيد من أخبار العقارات. شقة للبيع ممتازة جدا لكل محبي المشاريع في محافظة الإسكندرية، سواء كنت عايز تفتح قهوة أو سوبر ماركت أو فرن عيش أو مطعم. الشقة في منطقة حيوية بالكامل وسعرها رخيص ولقطة، وكمان الشقة على الشارع الرئيسي زي ما انت شايف في الصور. منطقة سكنية وحيوية. واجهة الشقة كبيرة جدا ومفتوحة محل، وممكن تفتح محل تاني. فيها كمان عداد غاز تجاري وعداد كهرباء لو عايز تفتح نشاط قهوة أو كافيه أو مطعم. الشقة تمليك نهائي من الحي، حي العجمي، والحمام متوضب سيراميك وخالصة وكل أوراقها سليمة ما فيهاش غلطة. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية، بتطل على الشارع الرئيسي، رخيصة جدا، مساحة كبيرة وتطل على الشارع الرئيسي بالمساكن الفرنسية. الشقة تصلح مشروع وتصلح للسكن. شقة مرخصة، كانت محل ومصنع حلويات، يوجد بها عداد كهرباء تجاري وعداد غاز تجاري. الشقة عبارة عن غرفتين وصالة ومطبخ وحمام. مساحة الشقة 75 متر. المنطقة حيوية جدا وقريبة من المدارس وكمان سوق الهانوفيل الرئيسي. عنوان الشقة بالتفصيل: الإسكندرية، العجمي، الهانوفيل، المساكن الفرنسية. سعر الشقة 250 ألف جنيه، والسعر قابل للتفاوض البسيط. البيع من المالك مباشرة، ورقم الهاتف مكتوب قدامكم على الفيديو. يرجى الاتصال للجادين فقط لعدم الإزعاج. نفس الرقم مكتوب على الشقة، والبيع من المالك مباشرة بدون دفع أي عمولات. وهنحط لكم رقم الهاتف في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وعمل لايك للمزيد من أخبار العقارات.